من بعد ما سقيتو، ها النتيجة النهائية كيفاش جاتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اليوم غنفور البلبوله ديال الشعير البلدية. الشعير البلدية هي اللي كتكون هكا اللون عندها كتكون بحال الكحله، والبلبوله البيضاء هي البلبوله الرومية. هذيك البلبوله الرومية، هذه البلبوله ديال البلاد هذه. دابا انا غربلتها، كتغربل غير بالبصيار، ما كتغربلش بالغربال الرقيق. الغربال الرقيق ما كيغربلهاش، هذه غليظة. الطريقة ديال الفرار ديالها كيفاش كدير، كنعمرها في شي كسكاس بحال هكا. هي ماشي بحال السميد ولا بحال باداس. تي واحد الشوي ديال راسي تي كطيح. كاينين نديرو هكا تحت شي باني ولا كاسرونه ولا فين كيتبت الكسكاس. كتشد الماء كتبقى تكب عليها هكا الماء. كب عليها مزيان الماء هكا، كيهبط من هذاك النشا، وكتغسل وكتخليها كتسقطر. بعد ما غسلتها غنديرها تسقطر دابا وغنجي نصب. عندي الدجاج، هذا دجاج الكرواسي، هذه دجاجه صينه نقطعها على جوج، وبصله علاش كنطوليه كان باش نصبيها. وعندي هنايا السمن مالح، معلقه ديال الاكل، نص معلقه ديال السكينجبير، ونص معلقه ديال خرقوم عرب، وقل من معلقه ديال البزار، وشوية ديال الملح على حساب الذوق، وعندي شوية ديال السمن مالح. الزيت قيمة كاس ديال الزيت، وكل واحد كيدير على حساب الكسكسو اللي عنده ولا على حساب العائلة اللي عنده، واش عنده غيدير طعام كثير او يدير طعام قليل، غيدير غينقص العطريه، غينقص الزيت. زلافه ديال الحمص مرطبه الليلة كلها. عندي تقريبا كيلو ديال المعطشه محكوك. اختاري معطشه تكون طايبه وبلديه، كاين المعطشه البلدية كتكون زوينة. والخضره هنا كاين الخيز، كاين اللفت، هاد الكراط courgette، عندي مكور. هاد القرعة كنقولها الحجية كل واش كيقول ليها، كتنقع شي شوية من الفوق راه بنتها زوينة في الكسكس. والقرعه الحمراء راه كلشي كيعرفها، القرعة الحمراء الدكاليه كلشي كيعرف. وشوية ديال الفحار. هنا غندير الدجاج، العطريه سكين خرقوم العرب، قبيلة معلقه، نص معلقه سكينجبير، نص معلقه، قل من معلقه ديال، قل من نص معلقه ديال البزار والملح. عندي 3 بصلات مصلات. البصلات هي كتخلي المرقه عاقده وزوينه، مدغمره زوينة. هي البصله كانت كثيرة ومطيشه، هذاك هو السر ديال الطعام. مطيشه كنخلي شوية كرميه مع الخضرة. نحركو هادشي مزيان باش تدخل فيه العطريه ويدخل فيه داكشي. هذا كاين كاس ديال العنبه ديال الزيت. دابا غندير شي تقله كنبلو بالماء سخون. والخضره ملي كنبغي نديرها في البرمة كندير ديك الطيب اللي ما كطيبش مزيان دغيا. الخضرة اللي هي قاصحة بحال اللفت وخيزو هما اللي كنديرهم هما الاولين. les choux والقرعه كنخليها هي الاخرى هي وهادي، ونعاود ندير هادي مطيشه مع الخضرة الطريه، وندير الحمص. من بعد ما قليتو طاحت ديك البصله وداب ديك المطيشه مزيان، تنسرفت التقليه، خاصك تقليه مزيان حتى يطلق هاد الماء. شوف البصله شحال طلقات ديال الماء. دابا ندير الماء سخون، كنروي بالماء سخون. كندير دابا الماء سخون، كنرمي الخضرة اللي كتشد الطياب بحال الحمص، نكور الخضرة اللي كتشد الطياب هي اللي كنسبقوها هي الاولى. كندير خيزو الخضرة اللي كطيب دغيا كنفور واحد جوج فورات عاد كنزيدوها. من بعد ما غسلتها ودرتها في الكسكاس، خويت على هذا الماء كله، خويتو عليها في الكسكاس، كيحيد من هذاك النشا وكتشد ديالها. ملي جيتي تكسكسيها ما غتعرفش القياس ديالها ديال الماء، الا جيتي تصايبها بيدك ما تعرفش القياس ديالها ديال الماء، كتجي رطبه وزوينه هكا ساهله. ملي جيتي ترشي عليها الماء ما عمرك تعرف القياس ديالها، منها كتغسل حيد من هذاك النشا باش ما تبقاش تعلق، ما تبقاش تعجل لك مع داك النشا اللي فيها. هذا هو السر ديال البلبوله البلدية ولا البلبوله الرومية بجوج. هذيك البيض هي الرومية، وهذه اللي كتبان لك اللون ديالها بدل هي البلدية، كتجي بنينه في الطياب ديالها. عندي هنا كيلو وربع، كل واحد راه غيدير على حساب الناس اللي عنده عائلته وشحال عنده من واحد في الدار. فور 5 كيلو، كيلو الا ربع، كل واحد يدير ليه قياس اللي خاصو. دابا غتجي زوينة. دابا نعمر في كسكاس، دابا غتنعمر في كسكاس. احسن طريقه هي هادي، ديرها في شي كسكاس وتلقي عليها الماء، تتغسل مزيان الروبيني ما تخافيش منه، تتغسل مزيان ويهبط من داك الماء بحال الحليب اللي نشري فيه، وتغربلتها بالبوصيار باش ما تكون فيها شي حاجة، شي عواد ولا شي حاجة طايحة فيها ولا. صافي انا نكملها ونديرها في الفور. من بعد ما فار عندك يجي، بعد ما فورتو دابا مزيان نفورو، كنغطيه بالصينيه ولا بشي طبسيل من الفوق. تسدو عليهم كسكاس هكا، دير شوية ديال الماء وتعاود تحليهم باش يعاود يطلع البخار عاوتاني. دابا هذا عندي ما طيب مسخون، السميد ولا البلبوله كندير الماء طايب، كنعاودو هكا بالماء طايب، منديرش الماء بارد. ملي ندير الماء طايب كتولي دايرة فورة بحال دايرة جوج فورات ملي كتعاودي بالماء طايب. ما نديرش يدي حتى الماء طايب. وخا يبان لك الماء هكا لتحت راه كيشرب هاد البلبوله، راه كتشرب بالخصوص الماء طايب دغيا كيشرب في البلاصة. ونعاود نخلي واحد القسم ولا شنو هي وتحسي بيه يشرب مزيان، نعاود نعمر. دابا نخلي واحد 5 دقائق ونعاود نعمر. من بعد ما درت الماء سخون وخليته واحد 5 دقائق تشرب كيولي هكا، ما يبقى لا البلبوله قاصحة لا والو. هاد البلبوله البلدية كتولي كتشرب الماء. كنعاودها بالماء سخون في الاول، دير الماء طيب وخوي عليها وخلي بالك الماء خارج في القصريه، خليها غير خليها عليها كتشرب. دابا غنعاود نعمر في الكسكاس الفوره الثانية، مرة نفور من نفور عاوتاني، غادا نعاودها غير بالماء بارد. المرة الثانية غنعاودها غير بالماء بارد. من بعد ما فورت الفوره الثانية دابا غنحلو غير بالماء بارد. من بعد ما فورت الفوره الثانية دابا غنحلو بالماء بارد. هاد المرة ما نكثروش الماء، غير شي شوية. عندك الماء سخون وشرب مزيان. عندي شوية ديال الملحة، شوية ديال زيت العود، دابا الطعمر كيبان لكم طيب مع الماء السخون اللي كندير. حتى ملي كندير السميد كندير ليه نفس الطريقة، كندير الماء طايب. البلبوله كاين اللي يديرها الماء بارد كتبقى مزره، ما كتجيش رطبه وزوينه. باش تعاودها بالماء طايب دغيا كتفور، دغيا الكسريه كتعمر لك. الماء كنديرو غير شي خفيف. ونعاود دابا ما نحركو تاني، نخلو واحد 3 دقائق هكاك ولا 2 دقائق، ونخلو نعمرو تاني في الكسكاس هكا كيبقى سخون. طيب ومكثرينش ليه الماء. من بعد ما فورتو الفوره الثانية وزد ورشيت، ديت واحد رشاشه تاع الماء وخليته واحد 5 دقائق تاع شرب داك الماء، وعاوتاني ذوقوا منها المرة الثانية. دابا هاد المرة هادي هي المرة الاخرى. دابا رميت الخضرة، دابا هادي الفوره الاخرى ندير القرع. نتوما غتذوقوا البلول، تشوفوا الملحة واش خاص شوية البزار زيدوه، فلفله حاري، ونخليها شي هو الفور الاخر. تقادوا البلول. دابا القرعة نخليها هي الاخرى اللي حطيتها قبل كتفرتك، كتخسر القرعة. دابا غندير هي الفوره الاخرى. وهاد البلبوله ديما ذوقيها واش شاربه الماء، لما كان شاربه الماء غتحسبها قاصي، زيديها الماء وخليها تشرب. من بعد ما فيها الفوره الاخرى نوريكم دابا المرقه كيفاش جات مدغمره وطايبه. اي دار كيكون شي وليد خارج برا كنسقيو ليه. من بعد ما سقيتو ها النتيجة النهائية كيفاش جاتكم. ما تنساوش commentaire وديروا لي like. كتبوا في التعليق كيفاش جاكم هادشي. هذه البلبوله البلديه.